بتعملي دايت وبتنحفي وبعدين وزنك بيوقف وما بتعرفي ليش؟ السر مو بالحمية، السر بجسمك وطريقة التغذية. كتير نساء بيعانوا من ثبات الوزن بعد فترة من الدايت، أو حتى بيحسوا حالهم إنه جسمهم ما عم يتغير بالشكل يلي بدهم إياه، حتى لو الميزان نزل شوي. السبب الرئيسي هون مو بس الأكل، السبب هو علاقة جسمك بالأكل وعضلاتك ونقص التنوع. ولما بتعملي دايت قاسي جسمك بيفقد عضلات أكثر من الدهون، فالعضلات هي اللي بتحرق الدهون وبتعطي جسمك شكل مشدود، ولما بتقل عضلاتك بتقل قدرة جسمك على الحرق، وهذا يلي بيخلي وزنك يثبت ويخلي جسمك مترهل. فالسر هو انك تغذي عضلاتك صح وتاكلي بطريقة تدعم الحرق مع برنامج متجدد اسبوعيا مشان جسمك ما يتعود ويضل يحرق بفعالية. لهيك صار الوقت انه تفهمي جسمك صح وتوصلي للرشاقة يلي بتحلمي فيها بجسم مشدود وصحي. الخطة الذهبية للدايت بدون حرمان، ضمان نزول من 10 ل 25 كيلو جرام في 12 اسبوع ببرامج غذائية احترافية متجددة اسبوعيا، وبدائل وجبات مرنة بتناسب ذوقك، ومع متابعة يومية ودعم مستمر عبر الواتساب من مدربات متخصصات وجروبات نسائية خاصة. كل هذا بخصم حصري 70%. تواصلي الآن على رقم الواتساب الموجود في ال bio، ولا تنسي انه العرض لفترة محدودة جدا، لا تضيعي هاي الفرصة. سلام.